خالو، راح اشوفك صورتين واحزر شنو هاي الصور. ياهن بالله؟ هاي الصورة الأولى. اسمها ليالي، صح؟ صح. زين. وهاي الصورة الثانية، احزر علم يا دولة. سهلة، لبنان. ادمج أسماء هاي الصورتين سوا. راح يصير ليالي لبنان. قولي من الاخير شو تريدين؟ سوي لنا أطيب حلا من ايدك. صارت الدلالين، فتعالوا هسه نسويها سويه. وليالي لبنان هسه صارت جاهزة، كلش طيبة.